حلو؟ والله سهل وبسيط. كلش سهل. يلا. بس لا تصفون يعني. محليا ناظم شاكر. الله رحمه الله يرحمه. انت ملحق عليه شايفه؟ لا ما ملحق عليه. لا شنو؟ يعني كودن انه العالم كلها اليوم تهتف باسم ناظم شاكر. ويقول حمود مشعان هو ابو غزاله وهو اسطورة نادي الجوية. حلو. اليوم يعني من العالم بدت يعني تمثلني بهذا، تأثرت فيه من الكلام. بالضبط، تمثلت بهذا الاسم، يعني هذا الشيء اكيد يعني فخر الي طبعا. اي بالضبط. عالميا مالديني. هم حلو، هم ملحق عليه. هم ملحق بس على الصيت. زين تختار واحد يعني شايفه يعني غير شو واحد. لا يعني شايف، يعني اكيد تبوع يعني فيديوهات لهم سابقا. طيب صورة لعلي محسن اليوم انتشرت.